البنات نضحككم، مانيش ناكل انا كي راني في l'hôpital. على بالكم دوك، على بالكم وحده كي تكون مريضه ما تقدرش تاكل بزاف، ناكل حاجة خفيفة هكا، ناكل غير شوية نشبع. ماما راحت جابت لي مسمينه تاع بومبينا، شراتها لبنت اختي ديك الصغيرة. واش جبتيها لي؟ واش قلتي لي؟ كوليها باش نولي ناكل. باش تولي تاكلي. مسكينه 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 مسكينه. وانا قلت كي جابتها لي ماما، والله العلي العظيم غير نهضر، هاي خلاصت ماما، هاي خلاصت، خليتي لي زوج مغارف ناكل بهم. خليتي لي وحده كبيرة تاعي، جبتيها الكبيرة هذيك. جبتها. خلاصت هذيك، خلاصت، كان ياكلها خويا محمد يدير sport بها. البنات، bon l'équipe، انا برك باش ن partager معاكم البنات اللي حبت تسمان ويحب دير الخدود ولا هذه المسمينه تاع بومبينا، والله العلي العظيم غير مليحة، efficace. ماما تعطيها لبنت اختي، شريناها لبنت اختي. كاين هاد العلبة.